نعم يا نزل السرور وين بحيفا؟ هون. هون؟ نعم. هون المطرح كله يعني؟ نعم. فوق شو فوق؟ نزل السرور. هون وفوق؟ هون وفوق وهونيك وهون وين ما كان والله ونعم. لا لأنه بدنا نعرف يعني. خيي نزل السرور هون وفوق. طبقين يعني. طبقين ايه. شرفي أنا هيك قدرت. شو بدك خيي لفهمني، بدك تنام؟ شو بدك؟ شو؟ بدك تنام؟ ايه بدي نام. هيك بتنام مع التليانة؟ عندي واحد تليان. يلا مع التليانة. اعطيني تذكرتك تشوي. بس بدك ترد لي اياها مش هيك؟ ليش يا خيي؟ ايه رح ردها خيي، رح ردها. الله يخليك. زكريا. زكريا. يا زكريا، أيدها يا. خلص فهمنا. شو هي هون؟ اسم الام شو؟ فرجيني انت شو؟ شفتك فيه؟ شو هاي؟ سو؟ سو؟ مش سو. سيلو. لا ما في واو يا زلمة. هاي واو هاي. اشي سو لك سو شو؟ ما بعرف مش واضحة. لا امك، امك. شو اسم امك؟ شو اسم امك؟ شو اسم امك؟ يا خيي انا ما فيش اي واحد هون بالاوتيل ما يدوا اسمه واسم بيه واسم امه شو بيشتغلوا شو بيعملوا. عملوا. شو اسم امك؟ زكريا. زكريا. شو بتشتغل انت؟ بلعب بالسبق. تلعب بالسبق؟ بس؟ ما عم بيصير لي وقت لشي تاني، رح اخوت يا زلمة. اسمع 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 اسمع. هلا في اعرف شو اللي جابك لهون؟ أنا يا خواجة من شي يومين تخانقت أنا ومرتي، دشرتها. خيي بقى إيش بدي؟ بما إنه البيت اللي كنا قاعدين فيه لأهلها شحطتني. أنا خنقتها بس هي شحطتني. شو؟ يا خيي سوريا عقليتها الله لا يوريك ملا عقليت. قال شو؟ بلعب بالسبق وسكري وتارك ولادي داشين على الطرقات، لك لك ملا حجة. وقال شو؟ رهن لكل صيغتها تيلعب بالسبق. هاي اختها. اختها. انا شو قلت لها؟ يا عيني عليكي وعلى السبق، تلقمنت عليها. حلو. انه انت هلا يعني انه هلا انت عاطل عن العمل وما معك ولا قرش ومداوم على السبق وتارك مرتك، انت مخنقها بس هي شحطتك، المهم انك جيت واقف عندي هون وبكل وقاحه بدك تحجز اوضة عندي بالاوتيل، ولا كيف ضارب حسابك تدفع؟